اخوان السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ولكن اليوم الفيديو ديالنا غادي يكون اليوم خاص الناس اللي تيتقداو عندنا والناس اللي تيسولوا على الاثمنه والناس اللي دائما تنطلعوا عليهم في الواتساب ما تنجاوبوهمش بزاف. جبنا لكم الحل ان شاء الله، نتمنى يكون هذا حل ان شاء الله صارم، وخصوصا الناس اللي تيسولنا على هاد ام سي كا اليوم غادي نشرحها لكم بالتفاصيل اشنو هو الدور ديالها. اخوان الموقع ديالنا كما شفتوا شحال من مره تيطبلوكا وشحال من مشاكل تيوقعوا فيه، وحتى السلعه ما تتزاد فيه شحال الاخر كاع ما بقيتش تتزاد، تتكون في الفيديو وما تتكونش في سميتو في الموقع ديالنا. لهذا الاخوان اضطرينا نقادو واحد لابليكاسيون اللي غادي يكونوا فيها بزاف ديال السلعه وبزاف ديال الاثمنه جداد والقدام، وبالنسبه للسلعه كاع اللي عندنا غادي نحاولوا ندخلوها هنا. دابا قربنا نوصلوا 200 ارتيكل ومازال جايين نزيدوا. خدينا معنا السيد اللي هو غادي خاص يتقابل بلابليكاسيون، اي كوموند واي سلعه تزاد واي سلعه تنقصات في الثمن واي سلعه ما بقاش اللي هو هذا السيد غادي يتكلف بها، اللي هو بحمدان اللي هو صاحب الكاميرا. ايوا الاخوان غادي ندوزو دابا الطابليت ديالنا ولا غادي ندوزو لاي تليفون كما كان، غادي نشرحوا لكم في هاد لابليكاسيون كيفاش تشارجيها من البلاي ستور. للاسف مازال ما درناش في لاب ستور. الناس ديال الايفون غادي يصبروا لنا واحد 6 شهور ان شاء الله، ولا واحد عام ولا 4 شهور على حسب. المهم حنا دابا حاليا صحاب البلاي ستور جبنا لكم لابليكاسيون فيها كاع الاثمنه وفيها كاع الاجنحه ديال لي بياس، من لي زاكسيسوار، من قطع الغيار، من الكاريناج، من اي حاجه. دابا غادي تدوزو معنا للطابليت باش ندوزو كنوريكم كيتشارجيوها. واي واحد متبعنا في الانستغرام ولا الفيسبوك غادي نعاود نحطوا لكم اللينات وتشارجيوها مباشره بلا ما تقلب في البلاي ستور. وراه هاد الابليكاسيون ان شاء الله راه مامنه. مازال هنا اللي قدام غادي ندير لكم كيفاش تعود تخلصوا داك لافونس ديال 100 درهم اللي اصلا تنقترحوا عليكم، نديروا لكم غير من تخلصوا غير من لاكارت ديالكم ان شاء الله. دابا حنا غاديين معكم شويه بشويه وان شاء الله نتمنى نتوفقوا ونجيبوا سلعه ثاني احسن من هذه ونجيبوا شي اكسسوارات احسن، وحنا غاديين معكم. دابا الاخوان ندوزو باش ما نطولش عليكم في هذه المقدمه، نوريكم كيفاش تشارج هذه الابليكاسيون. كما قلنا غادي ندوزو لابليكاسيون ديالنا باش نتيشارجيوها معكم، ولا واقيلا ديجا مانستاليه عندي. ايوا غادي نقول لكم الا بغيتو تشارجيو لابليكاسيون ديال الموتوسيكل كيش وبغيتو تشوفوا جميع المنتوجات ديالنا، ما عليكم الا ديروا موتور ديما الار عندنا حنا زايده، سيكل هكا، كيش مراكش راه اختصرنا منها باش ما تجيش السميه طويله، داكشي درنا موتوسيكل كيش، هي راه موتوسيكل مراكش في الاساس ديالها. تديروا هكا تطلع لكم ها هي موتوسيكل كيش شوبين كاع هي، انا ديجا مانستاليها. تطلع لكم على هذا الشكل هذا هكا، تديروا اوفغير تطلع لكم ام سي كيش. هذه لابليكاسيون ديالنا هكا على الشكل، على تدخل عندكم في التليفون ديالكم، ولا اصلا الا دخلتوا للموقع ولا الا كنتو جيتو من الفيسبوك تيشارجيوها تطلع لكم على هذا الشكل. الحاجه الاولى انا نبداو هنا على اليمين، هنا جاي البيستونات، وهنا الدوسي خاص بالبيستونات والسواقم، والدوسي الثاني خاص بالزيوت بالاشكال ديالها، كرون، ايغول، موتيل، الزيوت الرخيصه والغاليه، وهنا بلاكيت والفريدوات، وهنا البلاستيك والكاريناج. وهذا دخلنا دابا شي 200 منتوج، باقي جاي يدخل الجديد كل نهار. دابا تدخل 20 منتوج، 30، 10 على حسب. البلاستيك والكاريناجات والضواو والسينيالات هو الدوسي الاخر. هنا السيلندرات والكراسات، وهنا خصيصا للكونتورات، هنا درنا لكم الشواكم والبوات، وهنا الكالبيراتورات، وهنا المحركات من 90 حتى 125 حتى 150 حتى 190 حتى 212 الا جات ان شاء الله من هنا لقدام. وهنا الفيبروكان واللي تتسمى القطع الغيار كاملو، وهنا لي زاكسيسوار. هذه حاجه مهمه ديال لي زاكسيسوار، هي هذه الدوسي اللي غادي ندخلوا عليه دابا نديرو فيه كيفاش نكومونديو، نشرحوا لكم بعض الاشكال اللي كاينين هاد السلعه. وباقي حنا دخلنا كاع هاد الفيديوهات الاخرانيين راه حاولنا دخلناهم هنا كلشي. بالنسبه لي بواني بالكولور ديالهم، تقدى اي حاجه بغيتي بالكولور ديالها، مبقاش داك المشكل ديال تهضر معايا نختاروا الكولور. لا دابا ان شاء الله ولا كي تدخل على هذا البوست بي هذا تختار فيهم اللون الاحمر، الكحل، الازرق، الرمادي. حنا غادي نختاروا هنا كلشي احمر، ولا غادي نختاروا كما قلنا الاحمر. غادي نديرو هكا باش تجوز السله. دابا الحاجه ديالنا المقضيه ديالنا بدينا نتقداو فيها، تقدينا البوست بياد هما دازو السله. البوله غادي نديرو حتى هي السله. هذا حنا تنعطي كيب واحد النموذج، واحد المثال باش تقدر دازت البوله
لي بواني تا هما نديروهم في الشكل اللي هو غادي يكون شكل نديرو احمر، نديرو الشكل التالي نديرو احمر، الشكل الرابع هو الاحمر هكذا. ها البواني دازو، نديرو التشيويكه. القضيه ديالنا فيها 5 ديال لي بارتي ديال تقديناهم. تقدينا لا جوج، تقدينا لي بوز بي، تقدينا بولا، تقدينا بوينت، تقدينا التشيويكه. والحاجه اللي مهمه بنايا اللي فيها واحد الامتياز كثير هي الشوبينغ بالنسبه للترونسبور ولات هي 45 درهم. ايوا قبل ما تنصيفطوا هاد السلعه ضروري التسبيق ديال 100 درهم. الناس اللي قدام معنا والناس اللي جداد دابا راه 100 درهم ضروري التسبيق عاد تنصيفطوا لك هاد لاكوموند. وثاني حاجه في هادشي هذا تنديرو ملي نكونفيرميو هاد السلعه باش ندوزو لاكوموند ديالنا للشخص اللي غادي اللي تدوز لنا هاد لاكوموند باش طلع لنا، تدير كونفيرمي. اول حاجه الدوسي الاول تكتب فيه السميه، ثاني الكنيه والسميه ضروري بيطلبوها لك في الترونسبور فاش بتسلم الحاجه ديالك. بيقول لك هاد السيد راه جات على سميت فلان فلان، بيقول لك رانا ورا لاكارت. المغرب حنا راه فيه دائما هنا درنا سيدي يوسف العنوان الشارع درنا سيدي يوسف في مدينه مراكش المنطقه المصله. وبالنسبه للرمز البريدي درنا حنا ديال مراكش 40005 ولا 40000. وبالنسبه لنمره التليفون ضروري تديروا هادي هكا 06 الرقم ديالكم. بالنسبه لهنا الايميل ديالكم تديروا هذا مكان فاش تدوز هاد المعلومات كاملين. نديرو هنا هاد النمره 06 66 62 55 66 62 55 36. تنكونفيرميو قبل ما تنكونفيرميو تدوز هكا الدوسي الثاني تيقول لك دفع نقدا. باش قبل ما نصيفطو لك الطلبيه ديالك ضروري تصيفط لنا التسابيق ديال 100 درهم ضروري عاد تنصيفطو لك السلعه ديالك. وكما قلت لكم التوصيل راه ولا ب 45 درهم، نقصنا 5 درهم، من بعد كانت 60 درهم كانت 50، دابا ولا 45 درهم. والتوتال ديالنا فيه 265 درهم هذا. وكان هنا اي ملاحظه عندك تكتبها، ما عندكش ملاحظه تدير كونفيرمي. دابا تيكنا تقول لي راه بغيتها فقره بوقت ولا دير كتب اللي بغيتي، ولا كاين شي حاجه في هاد الكوموند بغيتيها نهضر لك عليها، فيها ما تزيد فيها ما تنقص، بغيت فيها 3 بغيت فيها شي لون نكون مغاير، واش كاين شي وحده اخرى من غير هذه اللي في الموقع، كتب ملاحظه ديالك. هاد البلاصه راه مزيانه لكم، كتبوا الملاحظه. حنا راه الملاحظه طلع لنا هاكا نديرو كونفيرمي ما كاين لا ملاحظه لا والو. هكذا الاخوان الطلب ديالكم راه هو داز. الطلب ديالك اتي 43 16 ها هو داز. من بعد حنا تدوزو حنا بلاصه الورد نشوف واش كاين طلب تيطلعوا لي طلب ديالكم. الا عندنا شي طلب ها هو طلع على هذا الشكل هذا. لا جوج الزيت صغير بوز بي دوك الصحاح الحمرين بولا ليد اشكات تشويكات اللور. الطوطال ديالك هو هذا. من بعد حنا تنكليكو على المعلومات ديالك باش نشوفوا نمره التليفون ونشوفوا ونكملوا معاك. حنا باقي ما نكملوا هذا السطر هذا. المهم الاخوان نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتطلعوا في راسكم وما تنساوش الى سميتو. نتمنى نكون شرحت لكم بزاف في هذا الشيء هذا. طلعوا في راسكم، تلاقاو فيديو جديد.